عزيزي المغترب، لبنان بحاجة إلك هلأ أكتر من أي وقت تاني. تعا عيد بلبنان، تعا اشتري هدياك، كل يلي عايزه من هون. خلينا نفرجي العالم قدي بعدنا منحب الحياة مهما كانت الظروف صعبة. مجيتك مش بس بتفرح قلوب القرايب، مجيتك تعطي نفس للبلد كمان. ناطرينا نعيد سوا. أبواب بهال.